اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم يا حي يا قيوم اللهم يا ذا الجلال والإكرام اللهم يا قوي يا متين اللهم يا جبار اللهم يا متكبر اللهم يا خالق اللهم يا بارئ اللهم يا مصور اللهم يا متكبر اللهم يا قهار اللهم يا عزيز اللهم يا عزيز اللهم يا عزيز اللهم